السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من جديد معكم صالونات إبراهيم الطلياني، فيديو جديد بغيت الجميع يشاركوه معايا. هذا صالون مخدوم بالروبو مع ال vernis، ماشي بال pistolet، ماشي بالصباغه. الطبيله ديالو هادو منقوشين بالروبو، هادو les cendriers. بالنسبة للطبله مع غتغطى وغدا la nappe، انا فكرنا انا ما نديروش الزجاجة من الفوق، ولكن ال cendrier درنا فيه الزجاجة والزواقه من الفوق. هذا ال côté ديالو، هادو ستيدرات تبارك الله طلعوا غزالين غزالين بزاف، مخدومين بالروبو مع ال vernis. وحتى اللوين عزلنا واحد اللوين تقريبا اللوين غزال، يعني اللوين اي تفريشه ديال الطلامط كيجيو معاه. وان شاء الله ملي غيتفرش راه غادي نحطوه لكم ان شاء الله في القناة. تبارك الله طلع غزال. هذا ان شاء الله غادي نصيفطو للديار الايطالية، وبالضبط الى فاريزي. وبالمناسبة تحية ناس فاريزي، ناس بيرغامو، وناس ميلانو، ناس بيلا، ناس فارشيلي، ناس مونزا وخويا ابراهيم، ناس غالو provincia di بيزارو خويا رشيد، ناس انكونا، ناس جينوفا، ناس الكسندريا، ناس بيزا، ناس بيتشينزا. حقيقة تحية للجميع. هاد الناس هادو كاملين كيشجعوني، واللي نسيت الاسم ديالو ولا المدينة ديالو يفكرني في ال commentaire. حقيقة تحية للمغاربة اينما كانوا، جميع بقاع العالم. تبارك الله الصالون طلع غزال. فكنتمنى من الجميع انهم يشجعوني ويبارطاجيو الفيديو الى جميع الاهل والاحباب والاصدقاء لتعم الفائدة. وما نساوش les commentaires، يعني التعاليق المحفزه. commentaire راه فابور، j'aime راه فابور، وال partage راه فابور، يعني ما غتخسروا والو. فتبارك الله طلع غزال هذا الصالون هذا، نتمنى ان شاء الله يعجب مولاتو ان شاء الله. فاللي بغى شي حاجة الف مرحبا عند صالونات ابراهيم الطلياني. العنوان سوق القريعه رقم 244. فكان قلت انا في فيديوهات سابقه، فانا ما معروفش بالرقم ديال المحل، معروف بالاسم ديالي صالونات ابراهيم الطلياني. فاللي بغى شي حاجة الف مرحبا. وكذلك ناس اوروبا اللي ما عندوش transport راه نقدر نتكلف ليه بال transport ديالو. هذا صالون ديال البوليستير تبارك الله تا هو طلع غزال. فبزاف الناس كيسولوني في التعاليق واش هذا النوع ديال الخشب او النوع ديال الصالونات واش كيتشق واش كيتفرقع. لا ما كيتفرقعش، على حساب الطريقة ديال الخدمة ديالو كيفاش مخدوم. فتا هو كيطلع غزال. هذا ال côté ديالو. فشوفوا تبارك الله كيفاش طلع هذا الصالون هذا. وان شاء الله ملي غادي نفرشو ان شاء الله راه غادي تشاركوه معايا ان شاء الله ضروري. فانا اي حاجة كتعجبني كنبغي المشاركين ديالي وكنبغي الزبناء ديالي يشاركوها معايا. اي حاجة كنحطها اي حاجة كتعجبني كنبغي الجميع يشاركوها معايا. فلذلك اي واحد توصل الفيديو يبارطاجيه مع الاحباب والاصدقاء لتعم الفائدة. فابراهيم الطلياني رهن الاشارة ديالكم، رهن اشارة الجميع. اللي بغى شي حاجة الف مرحبا. وما نساوش كذلك ناس ريجو كالابريا وناس سيدي قاسم. وما نساوش ناس المغرب، ناس اسبانيا، ناس فرنسا، ناس المانيا كذلك، ناس سويسرا كذلك. فنعاود نقولها، ابراهيم الطلياني رهن اشارة الجميع. اللي بغى شي حاجة الف مرحبا. والى اللقاء ان شاء الله، فيديو اخر ان شاء الله.